वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन व अस्हाबिहिल हादियीन अल महदियीन وكن لأتباعه من الصديقين والشهداء والصالحين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكرها زم اللذات الموت صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم يا راجعون के बवाज़े बुलंद पाक الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والسلام عليك يا رسول بك الله يا حبيب وأصحابك يا رحمة للعالمين ऊंची ढकी घर सामने ऊंची ढकी घर सामने मेरी डाडे नाल परी ना तोड़ी ना तोड़ ना तोड़न दी बंदा अपने